Alors, bonjour. غادي ندير هاد الفيديو باش ندير البريزونطاسيون تاع لو F15 c'est-à-dire la suite تاع ال C9 اللي هو la suite تاع C9. ندير لكم لو مون دوبلو تاعه لي زانغريديون اللي فيه وكيفاش نستعملوه pendant les 15 jours. Bon, باش ما نطولش عليكم غادي نبدا ديريكتومون بلي زانغريديون. بون بلا ما ندير البريزونطاسيون تاع كل انغريديون راه كاين فيه لي ميم انغريديون تاع السي 9. الشوالا كاين دي تروك بلو، كاين صوالح زياده اللي كانوا موجودين في السي 9 راهم زايدينهم في الاف 15. بون عندنا لي دو جيل بول تاع الالوي فيرا، عندنا لو فوريفر لايت الترا شوكولا، كاين شوكولا وكاين فاني. عندنا لي جيلول تاع الغارسينيا والترم. هنايا راه عندنا 14 بلوتو 15 جور، ما كانش 9 كاين 15. كنت حسبوا هنايا كل دوز سي 15 جور بارابور على السي 9. سي 9 فيه بوندون 9 جور بيان سور. كل وحده دايرين لها بريكفاست لانش ديني. اوسي عندنا لي فيبر فوريفر فايبر، كاين 15 وحده هنا باش تشربها بوندون 15 جور. عندنا اوسي هادي اللي ندو بها لي ميزور او ديبي اي على فان بيان سور. فوالا كيما السناف. عندنا هادي تاني باش نشربو فيها، باش نقيسو بها لي دوز تاعنا. عندنا فيها زوج، فيها الفوقانيه وفيها التحتانيه اللي نجمو نقلعوها نبلاصوها جوست اون دسو. باغ اكزومبل الناس اللي بغوا يكونوا يخدموا وما عندهمش الوقت باش يقدوا يدو كاع هاد لو باك معاهم، يدو اون دوز من هادي ولا دوز من فوريفر جيل. هادي البودغ يديروه من تحت ويدوها معاهم. Alors, pour commencer, عندنا هنايا الديبي تاع هاد لو ليفر لو مانيوال، كاتبين كل انغريديون لاش يصلح، يعني مختصر بيان سور ماشي كل شيء. هنايا عندكم دي زاستوس دي كونساي. هنايا عندكم دي هكا كوم ان اجندا باش تكتبوا لي زوبجيكتيف تاعكم، لاش درتو هاد الاف 15 وشباب توصلوا له وكل شيء زعما. بيان سور هنايا باش تدو لي مونسيوراسيون تاعكم قبل و بوندون و مور. et bien sûr le mode d'emploi. Le mode d'emploi غادي نقولكم par étape. عندنا هنايا le petit déjeuner، ندو كابسول تاع فوريفر غارسينيا. هنايا عندنا هنايا ندوز صديق هادو زوج ينتكلو في البوتي ديجوني. بيان سور راهم كاتبين لكم هنايا البريكفاست يعني لو بوتي ديجوني. بعد ما تدو هادوك لي دو جيلول تقارعوا نص ساعه افون لو جيل. ابري ما قارعتو نص ساعه 30 مينوت تدو 120 مليلتر تاع فوريفر الوي فيرا جيل. هذا كي تعبروا 120 مليلتر تكبوها في قرعه ما سعيده ولا هذا. مع هذيك 120 تزيدوا 240 مليلتر تاع الماء، 240 مليلتر دو. تعمروا هذيك الجل الوي فيرا تاعكم وتزيدوا على الاقل 240 مليلتر. في هذه الاف 15 خاصك تشرب بزاف الماء، بزاف بزاف بزاف. هذه هي لانغريدون برينسيبال تاع هاد الاف 15 سي الماء، سي لو. بون اون فوا تعمر لا دوز تاعك يعني 120 مليلتر مع 240 مليلتر الماء،
تدي لو كومبريمي تيرم تاعك هذا في البريكفاست بيان سور نو بون اون فوا دير هاد ليطاب عندك هنا ينصحوك باش تاكل الفطور تاعك تاع الصباح لو بيتي ديجوني يقول لك هنا à ne pas dépasser 300 calories pour les femmes et 450 calories pour les hommes. تقولي لي هنا كيفاش نحسب لي كالوري تاعكم؟ سي سامبل، عندك اي حاجه تاكلها كاين دي زابليكاسيون بارتو في البلاي ستور، كاين دي سيت انترنت، جوست تكتب الوجبه تاعك اللي كليتها بلوس لو بوا تاعها يعطيك لي ميزور، يعطيك لي كالوري تاع هذه اللي راك تاكل فيها، تنجم تحسب لي كالوري تاعك. او بيان فوريفر عطاتكم دي روسيت سبيسيال تاع البيتي ديجوني مخدومه بالفوريفر الترا. ندو وحده فيهم باغ اكزومبل الاولى فيها قالك هاد الوجبه كاع اسمها سوريز جينجومبر، فيها 274 كالوري. تدي دو ميزور تاع الترا لايت، الداخل هنايا كاين مغرف ترفد دو ميزور، تخلطها مع 250 او بيان 180 مليلتر تاع الحليب اليجي مفيش سكر، une demi-tasse تاع الياغورت bien sûr nature، une demi-tasse تاع cerise surgelée ou bien اي حاجه ما تكونش بزاف كالوريك، une demi-cuillère à thé de gingembre râpé، une cuillère à café de miel، 4 à 6 glaçons يعني كيما الميلك شيك، تصنع هادو دير فيها glaçon داخل باش يجي بارد باش يجي الجو ميو. نروحوا للكولاسيون. الكولاسيون معناتها الوجبه ما بين الصباح، الفطور تاع الصباح والفطور تاع 12. الكولاسيون هذه سي كليت كنت جيعان كليت حاجه اوكي، سي سي با عندك الان ساشي دو فوريفر فايبر هذا بور لا كولاسيون. عندك ان ساشي تاع فوريفر فايبر تخلطه مع واش تبان مليح هنايا 250 حتى 300 مليلتر تاع الماء، تشرب لو ماكسيموم معاه الماء. فوالا هنايا دايرين ملاحظه، يقولك بلي هاد الفوريفر فايبر ما خصك تدي معاه اوكان كومبليمون اليمونتير زياده. باغ اكزومبل يكون عندك هاد لو باك وتكون شاري ديجا دي كومبليمون اليمونتير جو سي با كوا دي مشريين من لا فارماسي ولا حاجه، تشربه مورف تشربه معاه نو، باسكو علاش كون تحط معاه ان اوتر كومبليمون اليمونتير غادي تقل لابسوربسيون تاع هاد لو فايبر. نروحو لو ديجوني تاني، اون كابسول تاع فوريفر غارسينيا، هاد لي دو دوز تدي معاه. سي vous avez remarqué في هاد الاف 15 ما عندكش تدي الجيل هذا، ما غاديش يكون كيما السي 9 يعني ماشي كل خطره تاكلها، عندك تاكلها خطره الصباح وصاي ديريكتومون موراه تدي لي دو دوز تاعك تاع الغارسينيا بلوس الترم هذا تديه في الديجوني. بيان سور عاطينك لي كالوري تاع الفطور تاعك ما ديباسيش 450 كالوري بور لي فام، 550 كالوري بور لي زوم. نروحو لو ديني سادير العشاء، ميم شوز تدي لا دوز تاعك تاع الغارسينيا هادو زوج، وبيان سور كيما السي 9 مكانش لو تيرم، وعاطينك ميم شوز لي 400 500 كالوري تاعك اللي تاكلهم في العشاء. à la fin دايرينك بوندون لا سواري خاصك تدي او مينيموم تكملها ب 240 مليلتر تاع الماء، يعني قال مادامك نايض في لا سواري تاعك في الليل مول العشاء خاصك على الاقل تقفلها 240. عندك في كل بروغرام شحال عاطينك الماء تشربه ويزيدوا يكملوا لك ب 240 مليلتر تاع
Voilà. C'est boire et boire et boire et boire le maximum tellement fait de l'F15. Bon, après avoir terminé le programme, le premier jour, عندك هاد البروغرام تبعه pendant 15 jours. ماشي كيما السي 9 دايرين لك بروغرام تبعه من 1 حتى ل 2 je pense oui 2 تشرب un programme précis après من 3 حتى ل 9 تشرب un programme وحد اخر كاع. هنا نو عندك ان سول بروغرام تبعه pendant 15 jours. حاجه اللي مختلفه هنايا سي الالوي جيل ناقص سيتيغ في السي 9 تشربها في كل وجبه باش يدير لك هذاك لو ديتوكس باش يخوي لك جسمك من كاع السموم. باش هاد الخدمه تركز لك كتره على الميسكل وعلى لي غراس والسموم تكون راحت بالسي 9. يعني هاد البروغرام يجي مور السي 9. بخي عندك هنايا نروحو ليكزارسيس ديريكتومون. بيان سور خص هاد الاف 15 خصك دير مع هاد لي زيكزارسيس باسكو لو بوت تاع هاد الاف 15 سي ريمودلي لو كور ابري ما خرجت هذوك السموم بالسي 9 نقصت لو بوا تاعك غادي تغمودلي تعاود دير ترد الجسم تاعك بلو رافيني بلو بو. فوالا غادي نبدو نشرحو باغ ايطابل. عندك هنايا 15 jours. Pendant هاد les 15 jours chaque journée عندك دير فيها des exercices. des journées عندك فيهم des repos, des journées autres exercices وهي رايحة. غادي نبدو premier jour. premier jour c'est كاتبين فيه هنايا débutant routine 1. نروحو لا page 20 نحوسو على débutant routine 1. bien sûr avant chaque exercice عندك l'échauffement ديره. D'accord. Ne jamais commencer les exercices sans le réchauffement. Bon, نروحو عندنا هنايا débutant routine 1. débutant routine 1 فيها toute l'explication تاع l'exercice. bon هنايا un petit résumé كيفاش يعني هاد لي عندك 10 تاع l'exercice ديرهم le premier jour. هاد les exercices يخدموا la partie supérieure ou la partie inférieure تاع le corps humain. عندك chaque exercice ديره pendant 30 secondes. تريح ما بين الاكزرسيس والاكزرسيس 60 سكوند. الا كنت تنجم يعني في هاد لا جورني كنت تحس روحك بيان يعني درت هاد العشرة تاع لي زيكزرسيس وحسيت روحك مليح نجم تريبيتيه دو 2 à 3 fois. بون غادي تقولوا لي سي كوا هاد لي زيكزرسيس وكومون لي فير. اذا كنت ان سبورتيف وكنت تعرف هاد لي نون تاع لي زيكزرسيس عندك شاك اكزرسيس عاطينك شحال ديرها من الخطره. باغ اكزومبل الاول فيتنس لاترال de chaque côté عندك 16 le pied droit 16 le pied gauche. sinon الا ما تعرفوش خطرتكم الاولى غادي تبدو ليكزارسيس مع هاد F15 forever عطاتكم ان سيت سبيسيال سموه forever fit F15 ماشي بنايا صبروا دقيقه. فوالا foreverfit15.com pour visionner les vidéos de tous les exercices. يعني غادي كي طابي نتايا هذا غادي تلقى مجموعه تاع لي فيديو. غادي تلقى الفيديو الاول اللي هو سموه وارم اب جو بونس يمكن هما مكتوبين بالانجلي ماشي مشكل. الوارم اب هي اللي شوفمو غادي تعطوك ليكزارسيس تاع لي شوفمو يعني يولي كوم كوتش كسوا البورطابل تاعك ولا البيسي تاعك ولا التلفزيون اللي راكم كونيكتي بيه تحطه اون فاس ليك كوم ان كوتش يوري لك كيفاش دير لي شوفمون تاعك ويوري لك شاك اكزرسيس كيفاش ديره. البروميير فيديو سموه جو بونس لو ورك اوت 1 هي ديبيوتون روتين سموه بيجينر ورك اوت 1 اللي هو ديبيوتون روتين 1 فيه جو بونس 10 مينوت فيه كاع هاد لي ديس اكزرسيس. يعني البروميير جور تاعك تحطها قدامك وتتبع الكوتش تاعك شرح يقول لك بهاد لو سيت وبيان تمام تلقوهم في اليوتيوب. يعني الا كان ما عندكمش يا دو بريفيرونس تدخل في لو سيت ديريكت تكتب foreverfit15.com. هذا سيت ان كوتش زعما روعه توري لك كيفاش دير ليكزارسيس تاعك دوسمون دير معاها بوندون
30 secondes l'exercice تاعك هي توري لك وانت تدير جينيال، يعني ما غاديش قاع تبحالك. نروحو لو دوزيام جور. لو دوزيام جور سي كارديو. سي كوا كارديو؟ عاطينك هنايا دي سوجيرسيون اكزرسيس كارديو ريكوموندي. عندك بلوزيغ شو لارجومون لي زيكزرسيس كارديو اللي تقدر ديرهم: لا مارش، لو جوكينغ، لي اسكاليي، ليليبتيك الا كان عندك هذاك لو زيلو، غامور، ناج، يوغا، فيلو، رادوني انسي دو سويت. فوالا هادي بور لو دوزيام جور. لو تروازيام جور عندك روبو، يعني ما دير والو، سي لو روبو توتال. بيان سور لو روبو بلوس البروغرام تاعك اللي راك تشربه هذا بيان سور. لو كاتريام جور نروحو. لو كاتريام جور سي débutant routine 2. Voilà, débutant routine 2 même chose. في هذاك لو سيت تاع لي فيديو غادي تلقى beginner workout 2 مكتوب فيه شاك اكزرسيس مكتوب فيه اون انجلي. انا مشارحينها اون فرونسي بصح هي كي تبدا تفوت لي زيكزارسيس تكتب لك تحت في لا فيديو تحت لو نو اون انجلي، راهم دايرين لك بين قوسين باش ما تبحلكش، وتتبع معاها لي زيكزارسيس هادو. هنا لو دوزيام جور enfin le débutant routine 2 غادي دير كل اكزرسيس في 45 سكوند، يعني زياده على الخطره اللي فاتت، وعندك روبو تاع 60 سكوند ما بين الاكزرسيس والاكزرسيس. Voilà, quatrième jour c'est la routine 2, cinquième jour le repos, sixième jour c'est cardio, تختار واحد من هادو. l'essentiel تاع الكارديو هي سي انا يشرحوا لك سي كوا الكارديو. البرانسيب تاع الكارديو سي دو فير augmenter les pulsations cardiaques et les circulations sanguines، يعني خصك تبوجي دو مانيير قلبك يبدا يضرب بيان باش الدورة الدموية تتمشى في كاع لو كور تاعك. septième jour c'est le repos, sixième jour routine 2 كيما الكاتريام جور، يعني les mêmes exercices، تروح توجور لو ورك اوت beginner workout 2. عاود les 9 jours le 9e jour cardio, 10e jour repos, 11e jour débutant fit 2 كيما 8 كيما 4 يعني le beginner workout 2. عاود le 12e jour c'est le repos, le 13e jour c'est le débutant routine 3. نروحو la page 22. كاين aussi débutant routine 3 même chose. هنا عندك différent على الاخرين c'est que dès chaque exercice au lieu de 30 au lieu de 45 c'est 60 secondes chaque exercice، عندك moins وتريح ما بيناتهم 60 secondes. bien sûr هاد l'exercice تلقاهم في لا فيديو في هذيك foreverfit15.com en anglais، كاتبينهم هنا en anglais. كل ما تبدا لك اكزرسيس تكتبها لك من تحت في لا فيديو اون انجلي، وعندك هنا شرح تاعه اون فرونسي وتتبع معاها وان شاء الله جوسكو بو. سينو عندك هنا سيما كان لي زيكزرسيس تكون تعرفهم، عندك هنا عاطينك كل اكزرسيس ديرها وحدك، عاطينك شحال لو نومبر دو فوا ديره. عندنا 14e jour cardio bien sûr تخير واحد من هادو، et le dernier jour c'est le repos. Normalement l'explication était simple. normalement راكم فهمتوا. كنت نحاول نكون مبسطة قدر ما نجم باش تقدروا تفهموا معايا هذا البروغرام تاع الاف 15. il n'est pas compliqué، غير ركزوا مع الفيديو وركزوا مع لو ليفر، il est bien expliqué، كلشي راه فيه مبسط. هنا لو ليفر دايرين شحال من كاستيون شفت في لي فوروم، كاين بزاف يقول لك كيفاش مكتوب فيه ديبيتون 1 et 2. هاد لو ليفر سي بور دو نيفو، لو نيفو 1 et لو نيفو 2 juste pour le débutant. خاطش لو اف 15 فيه 3 نيفو ديجا، فيه نيفو ديبيتون، نيفو انترميديير et نيفو افونسي، وشاك نيفو تاني عنده دي سو نيفو.
c'est-à-dire تلقى ديبيوتون تلقى فيه ال1 و2 عاود تلقى الانترميديير تلقى فيه ال1 و2 même chose pour l'avancé تلقى فيه ال1 و2 بون هنايا pour le débutant 1 et 2 هنا راه عندنا juste la quantité تاع الغارسينيا والتيرم والفيبر عندنا juste pour 15 jours نورمالمون الالترا والالوفيرا يكفيك باش تنجم تكمل بصح الغارسينيا والتيرم سي جوست بور 15 جور اذا بغيت تزيد تكمل لو نيفو 2 غادير هنايا عندك لا دوزيام بارتي كي تكمل فوالا باسي على لا بروشين ايتاب ديبيتون 2 هنا يكون هنا تكمل le niveau 1 félicitations vous avez complété le Forever F15 débutant 1 vous l'avez atteint عندك هنا لو ليفر يزيد يكمل لك بور لو نيفو 1 صديق خصك باش تكمل خصك تزيد تشري من هادو الغارسينيا والفوريفر يتباعوا وحدهم هادو بصح هنايا لو نيفو 2 إلي ان بو باغ اكزومبل عطيناك لو ميم بروغرام تشربه كيما ديبيوتون 1 عندك ديبيوتون 2 ميم بروغرام عندك لي ميم 15 جور ولكن بصح عندكم هنا l'entraînement il est plus avancé par rapport à la débutant 1. C'est-à-dire les exercices شوية avancés pour un vrai sportif. Les exercices شوية صعب. Par exemple هما يقول لك هنايا يعطيك هنا وراهي une seconde هنا يقول لك إلا حسيت روحك باللي فوت النيفو 1 débutant 1 bien comme il faut ما حسيت روحك عييت وكنت très bien نجم تفوت tu passes à la deuxième étape c'est le débutant niveau 2 في des exercices plus intenses sinon إذا حسيت روحك ما زلت تتعب في الديبيوتون 1 تعاود le même programme pendant 15 jours تعاود les mêmes étapes عاود 15 jours وخذ خلاص c'est-à-dire un mois تكون غير في الديبيوتون 1 une fois تحس روحك bien هادو surtout pour les sportifs يروح le début niveau 2 تاع le débutant beginner 2 تروح les mêmes étapes les mêmes exercices enfin c'est pas les mêmes exercices c'est des exercices plus intenses par rapport à le niveau 1 فيه cardio فيه بزاف صوالح plus intense على le niveau 1 وعطيناك بزاف لي astuces كيفاش تشرب enfin عندك هنايا دي guides repas عاطينك دي ديجوني تقد تاكل يعني الا بحرت لك لو ماكسيموم عندك هنايا شي تاكل دي روسيت ساندويتش ديسير parfait yaourt flocon d'avoine aux pommes cannelle omelette pancake كلشي هنا عندك plusieurs recettes dîner déjeuner collation voilà كلشي راه مكتوب هنايا لي بروتيين تقدر تاكلهم اللي عندك les 20% 50 حتى 130 bien sûr les hommes وحدهم bon هذا هو ال F15 c'est la suite تاع le programme C9 ال F15 تقدر تنقص فيه plus de points يعني تنقص فيه كتر par rapport على le C9 خاطش le C9 c'est un détox يخوي le corps من السموم يزيد ينقصك de 2 à 5 kilos. Le F15 عندك de 5 jusqu'à 18 kilos jusqu'à 20 kilos كاين ناس نقصوا حتى ل 20 كيلو بال F15 باسكو فيه سبور باسكو C9 ما فيش سبور juste des exercices simples بصح ال F15 فيه plus سبور دونك تنجم تنقص بيه حتى ل 20 كيلو نتايا ولو كور تاعك كيفاش تقدر تكون تتحمل في السبور اللي يدي الاف 15 هذا يليق لي يدير الاكومبانيمون تاعه اللي هو السبور فوالا جيسبر كنت خفيفه عليكم وما نكون فهمتكم بيان اذا بغيتوا الى عندكم دي كاستيون ولا ما فهمتوش كاش حاجه كتبوا لي في لي كومونتير او بيان بعثوا لي في النيميرو اللي راني كاتباته سور ليكرون تاع الواتساب اذا احتاجيتوا تكوموندو هاد الاف 15 ما كاش مشكل جوست كونتاكتي موا في الواتساب النيميرو تاع الواتساب اللي راه مكتوب تحت ومرحبا بكم في كل وقت ميرسي